السلام عليكم ورحمة الله. هذا الفيديو السادس لتعلم اللغة الفرنسية بالنسبة لكبار المبتدئين، واليوم غادي نهضروا على لا لتر او. لا لتر او. يلا نشوفوا دابا لا لتر او كيفاش كتكتب. بالنسبة للماجيسكول، الماجيسكول العادي كيكون محصور بين الخط السميك والخط الثاني الرقيق. إذا نكتبوا دابا الماجيسكول الأول، وعاد نشوفوا الماجيسكول الآخر. كنزلو عموديا هكا او، نعاودوه او، نعاودوه او، نعاودوه مرة رابعة إذا هذا الماجيسكول الأول. الماجيسكول الثاني الو او ماجيسكول، هذا كيكون محصور بين الخط السميك والخط الثالث الرقيق. دابا نشوفوا المينيسكول من بعد محصور بين الو او مينيسكول محصور بين الخط السميك والخط الأول الرقيق، محصور بين الخط السميك والخط الأول الرقيق. فوالا او. يلا نشوفوا دابا كيفاش كتصرف لا لتر او. اون فا بروندر كيلكو مو، غادي ناخذوا شي كلمات ونشوفوا او كيفاش كتصرف. اذا لو بروميير مو هو هذا ان شيفال. هنا عندي او، كنشوف او وكنسمع او. ان شيفال، الشيفال هو الحصان. ان شيفال. هنا عندي او ولكن ما كنسمعش او، كنسمع اي. اون اسييت، اون اسييت. اسييت هو الصحن. اون اسييت، اون اسييت. وهنا كاينه او في الاخر ديال الكلمه ولكن ما كنسمعهاش. اذا هذه سي اون لتر ميوت، كنشوفوها ولكن ما كنسمعوهاش، واخا في الكلمه ما كنسمعوهاش، وخاصه الا كانت في الاخر ديال الكلمه. دونك الا كانت او في الاخر ديال الكلمه ما كتنطقش، نقولوا اون اسييت. وهنا او في الوسط ما بقاتش او ولات اي. اون اسييت، اون اسييت. مفهوم؟ الوغ نشوفوا الحاله الاخرى ديال او. عندي هنا او افيك ان اكسون. الا كان لاكسون بحال هكا غادي هكا، هذا كيتسمى اكسون ايغو. والنطق ديال او كيكون حاد، يعني كتسمع اي اي. ان اليفون، ان اليفون، اليفون، الي، اليفون. اليفون هو الفيل. غادي نعاود نكتبها باش تشوفوا كيفاش كتكتب. كندير او عادي، كندير او وندير اكسون فوق منه بحال هكا اي. اكسون ايغو، هذا كيتسمى اكسون ايغو. من بعد نشوفوا لاكسون الاخر. اون شيفغ، اون شيفغ، اون شيفغ. هاد لاكسون هذا كيتسمى لاكسون غراف. لاكسون غراف غادي نعاود نكتبو حداه باش نعرفو نكتبوه. لاكسون غراف هكا، بحال لو بير الاب، لا مير. مفهوم؟ لو بير لا مير. الوغ شوفوا كيفاش سميتو او كيولي اي ولكن كيتجبد شويه.
وهنا كما قلنا عندي لاكسون ايغو كيكون حاد اذا كيكون éléphant. وهنا كيكون غراف يعني une chèvre une chèvre une chèvre une chèvre هي سميتو المعزة هي هذه une chèvre. هنا ثاني الارانب الوحشية ولا الارانب الغابة des lièvres des lièvres des lièvres des lièvres. ثاني كنشوف هنايا ولكن عليها اكسون غراف اذا غادي سميتو غادي نقول دي ليفر. وهنا كنشوف مع اس كيتقرا دي ليفر. هاد هادي حتى هي قلنا في الاخر علاش درنا اس حيت مجموعه من الارانب هنايا. الوغ دي ليفر اس هذا اس ديال لو بلوريال حيت هنا مجموعه ديال الارانب قلنا. الوغ دي ليفر. كاين واحد لاكسون اخر هو لاكسون سيركونفلكس. سي ان اكسون سيركونفلكس اكسون سيركونفلكس. غنعاودو نكتبوه باش نعرفو كيفاش نتعلمو كيفاش نكتبوه. اكسون سيركونفلكس مثلا في السميه ديال الغابه. الوغ لا فوري الوغ لا فوري تي à la fin la forêt. Alors, la forêt هي الغابة. Alors, مع U كتبوها EU كتولي بحال une autre voyelle كتولي بحال une autre voyelle وكنقراوها un fleuve un fleuve هو الواد كبير ولا النهر un fleuve. نشوفوا ثاني هنايا un bouquet de fleurs un bouquet de fleurs un bouquet de fleurs. مفهوم un bouquet de fleurs هو هذا. كنقولوا ان بوكي راه كلشي كيقولوا بوكي ديال الورد ولا دونك ان بوكي هو كيتكتب بحال هكا ان بوكي دو فلور. الوغ بوكي تي مع تي كنسمعوا مع تي كنسمعوا بحال هنايا ان بوكي ان بوكي ان بوكي دو. هنا كنشوفوا وكنسمعوا مفهوم. هنا كنشوفوا مع تي ما كنسمعوش كنسمعوا فلور. راه هضرنا على مع كيعطيني دونك فلور دو فلور. لي فلور هما الازهار. الوغ ان بوكي دو فلور ان بوكي دو فلور. مع ان نشوفوا كيفاش كيتنطق مع ان. مع ان كيتنطق on des enfants enfants des enfants. alors مع ان كملنا كيتنطق enfant مع ان. alors ثاني عندي هنايا لو printemps نفس النطق. هنا كيتكتب alors نكتبوا الوغ نفس النطق امتى كنكتبوا الا كانت بي جايه من بعد ام. الا كانت بي او لا بي بحال مثلا ترومبلي يعني يرتعد ترومبلي دو فخوا يرتعد من البرد. ترومبلي ترومبلي ها هي جايه بي من بعدها اذا كنكتب وحتى في النطق كنسمعوها ترومبلي. لو برانتون هو فصل الربيع و لو طون هو الزمان او الوقت. فهم اذا لو برانتون لو طون ترومبلي. فهم EAU نكتبوها EAU
U. الوغ حاولوا نتوما تكتبوا بحال هذا الشيء باش تدربوا على الكتابه المزديه. الوغ او مع ا مع يو هذا كيتقرا او، راه ديجا شفناه في لا ليتر ا كتقرا او. لو تروسو دو كلي هي مجموعه من المفاتيح. كلي او اف كيتقرا اي، الا جات في الاخر ديال الكلمه او اف. هنا درنا اس علاش؟ حيت بلوريال، حيت بزاف ديال الصوارت عندي هنا. اذا لو تروسو هو المجموعه ديال الصوارت بلوريال. دونك دو كلي اس à la fin. Alors deux clés EF à la fin كتقرا E E مع F. donc E مع F نكتبوها تاني هنايا E مع F. E مع F كتقرا E. E trousseau, le trousseau de clés. un trousseau de clés. la clé هي المفتاح، وهو بحال إلا عندي O، إلا كنشوف O و او داخله فيه بحال هكا مع او. الوغ او داخله في او مع او، هذه كتقرا او بحال كور اور او كور كور. الوغ نكتبو كور، كور هو القلب، او داخله في او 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 عاد ار كور او كور. فهم؟ كاين واحد الحاجه اخرى مهمه، هي ان ملي كيكون او في الاخير ديال الكلمه مع الزاد كنقراو ثاني اي بحال لو ني. لو ني هو الانف، لو ني. لو ني هو الأنف. وكاينه كذلك او ار. او ار حتى هي كتقرا اي، ولكن الا كانت في الاخير ديال الكلمه بحال مثلا مونجي. أكل يأكل. بحال مثلا parler تكلم يتكلم. وهكذا. إذا هنا كيسالي هذا الفيديو هذا. كنتمنى أنكم استفدتوا معنا وفهمتوا دابا لا ليتر او. نتمنى لكم التوفيق والسلام إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله.